مساء الخير، كيفكم يا احلى شله؟ ان شاء الله تكونوا منحم مبسوطين وتسمعوا نشوفوا الفيديو اليوم. اذا انتم جداد على هي القناه اشتركوا بالقناه والضغط على الزر الاحمر الموجود تحت الفيديو مكتوب عليه سبسكرايب او اشتراك، فاشتركوا في ايا كان. حبايبي فيديو اليوم حيكون في رفيقتي عزراء جايه، هي جايه لعندي وهلا هي هون بالغرفه لهيك كثير موطيه صوتي، انه حنعمل تحدي السمع. انا بهذا التحدي يعني هلا حبلش في عندي هيك قطعة صغيرة من هيك الالوان المائية، هاي القطعة الصغيرة هلا ححط فيها مي وحطها على المحرمة وحبلش اسعله. انا قلت لها انه كتير تعبانة وانفي عم يرعى دم وكتير دايخة وهيك، وهلا حشوف شو ردة فعلها وحبلش قح وهيك وحنشوف شو حنعمل اول اشي. وهلا بدي اروح جهز هاي وحطها على المحرمة ويلا. جايز رفيقتي عزراء قاعدة بالغرفة هون، وبدي لكم رابط قناتها حيكون تحت بصندوق الوصف. جايز انا عملت لهي الخلطة وليكا هي حطيتها بمحرمتين وهلا حاط محرمة تانية اذا حشكت باشي يعني فورا حطلع حتى ايدين صاروا فيهم. هلا يعني اذا اعطتني هي محرمة او هيك عشان ما بشكك في شي، يعني هلا ححط الهي بايدي وححط فيها شوي مي وحنشوف كيف ماشي. يلا اسرع ليكم بعتذر لاني كثير واطية صوتي دقة شوي. صباح الخير او مساء الخير، كيفكم يا احلى شله؟ ان شاء الله تكونوا مناحة مبسوطين وانتم عم تشوفوا فيديو اليوم. فيديو اليوم حبايبي رح يكون فيديو تحدي السمع او تحدي الهمس. وقبل ما نبلش الفيديو لازم تعملوا لايك وسبسكرايب، اشتركوا بالقناه. اشتركوا بالقناة اللي حتكون تحت بصندوق الوصف. قناتي رح يكون تحت بصندوق الوصف، روحوا اشتركوا فيها وشوفوا فيديوهاتي، اكيد رح تكون بيناتنا فيديوهاتي كثير مشتركة. اوكي مثل ما قلت هلا لكم نعمل هاي فيديو عزراء. أوكي. وهلا حنبلش بحجر ورقة مقص. اضغطوا لايك، وحساباتنا انا وعزراء حتكون تحت حساباتنا على الانستغرام راح تكون تحت بصندوق الوصف. وقناتي كمان رح تكون بصندوق الوصف. ماشي، وهلا حنبلش بحجر ورقة مقص. يلا حجر ورقة مقص. خلاص انا حطيت. اعطيني. بدك تختاري غنية كثير عالية. اوكي يلا. طبعا هيدا رحت على الجوال. واو، الغنية كثير عالية. اوكي. هي الكلمة جايز اللي رح تكون قرطاسية. قرطاسية. القصقصينية. قرطاسية. قرطاسية. أخذتها. اوكي جايز. حتكون صرنا 1-0 وحيكون معدلة هون. ماشي؟ ورح يكون طيب. كمان هي معدلة هون. يعني كل وحدة معدلة حيكون جنبك. اوكي يلا. جايز بس ندق الباب واجا بابا. يلا المهم يلا حنبلش. هلا احط لك غنية. هاي Oh my God. طفي معك. لا عن جد لا صوتك كتير عالي. طب ماشي، حغير احط لك ثانية. يعني كمان بدها تكون اعلى منها اكيد. تمام منيحة. لا هاي كتير واطية بحسها يعني صراحة. غيرا لا اتس اوكي. هاي منيحة. هلا الكلمة اللي حقولها حاطلكم اياها هون، حاكتبها. حقلها الكنبة. كنبة. كرسي. كنبة. 1 كل. صرنا 1 كل. اوكي يلا هلا حيكون دوري. يلا اعطيني. دوري سوري. اوكي اوكي يلا. بس الغنية. يلا راح اشرب مي لوين ما تطيري. شو صار معك؟ اوه كثير عالية. يلا 1
2 3. اسطنبول. ها؟ اسطنبول. صبور. اسطنبول. صمون. اسطنبول. طبعا هي قاعد راح تكون من 6 جولات. اسطنبول. اسطنبول. صمون. اسطنبول. صمول. انت شو ماني سمعانة يعني؟ اسطنبول. اسطنبول. انا عم مستغرب بيجي بحرف السين بس انا هاي سمعانته. اسطنبول. ها؟ اسطنبول. مسبح. اسطنبول. خلص اتس اوكي، اخذ هاي أوكي. النقطة انت. بدك تفصيل. يلا دورك هلا. اوكي يلا. خلي على نفسك. يلا هلا حط لها كلمة قنينة. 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 قرفة. قنينة. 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 سو اتس اوكي، كثير منيح. صار هي 2 وانا 1 لانه الكلمة اللي قبلها ما حزرتها. يلا دورك هلا. شو هي؟ هيا. هيا. شبيكي؟ وشبيكي هيا. وش بيجي؟ وش بيجي؟ هيا عن جد ايش بيجي؟ سوي ماي حسين ايش بيجي عن جد يا الله. كنت مصورة ما كان بيجي شيء. قلت انه تعبانة. خلصينا خلاص طفي ما عاد اريد اصور. خلصينا ايش بيجي هيا. هيا. خلاص يا هيا طفي خلصينا يا اخي. والله طفيتوه. طب خلاص اشربي مي خلصينا ايش بيجي هيا عن جد يعني بلا مجازفة. يا الله طيب اشربي مي اشربي مي. ليه؟ لحقوا بدنا القادر نجيب في الله وش بيجي هيا؟ يا الله بيجي هيا. بدي اتصل على ماما. ما في حدا بالبيت. لك هاتي اتصل. خلص مقلب. الله لا يوفقك. هي جد هبطت قلبي. سوري والله سوري معك مانع يعني وهذا شغال ما انت مطفيه. لا عن جد والله العظيم يعني عن جد هبطت الحيلة ما عاد فيني. عن جد هبطت المقالبية. خلاص عن جد يعني. خلاص عن جد اسفة عن جد اسفة والله سوري، اسفة كثير اسفة والله، اسفة مو قصدي خلاص يعني عن جد والله هذا العظيم مقلب. مش قصدي. طلعوا جايز حتى لساني عن جد صار احمر كثير. شو حطيتي ليش؟ في عندي قطعة شو اسمه امك عم تدق. يلا حنشوف شو بدها هلا. امي عم تتصل تقول ليش اتصلتوا، فقلنا لها انه مقلب كنت عم اعمل فيها مقلب لهيك اتس اوكي يعني. جايز انا كثير بعتذر منك والله العظيم. عن كثير جد يعني آسفة. هذا اول فيديو اطلع معك على القناه وهيك بتساوي. عن جد جايز انا على طول اجيه. انا طبعا هي صديقتي وساكنين انا وياها بنفس الحاره. كل ما اجيه بدنا نصور فيديو بيقوم ما بيزبط، بيقوم اهلي بدق علي يروح على البيت ما بيزبط، كل ما بدنا نصور فيديو ما بيزبط يعني. هلا يعني عند ما زبط عهد التحدي انا
قلبت لها اياه مقلب، انه مستحيل هذا اول فيديو على القناه وهيك بتساوي. لانه أو هذا عندك اول طبيعي فيديو بعمله طبيعي. معك، يعني لازم بيكون في مقلب. اي حدا ولا بقول لكم خلص، لانه اللي بده يطلع معي على القناه بطل يطلع ابدا. اوكي، وبما انه اكلت المقلب سو روحوا اشتركوا كلكم بقناتي لتشوفوا الفيديو اللي جاي. اكيد جايز، وبنشوفكم وين وامتى بالفيديو الجاي. باي باي.